يابا، ببداية عامك اهتم بعلاقاتك، أول ما تصحح اختياراتك رتب جدول المستقبلك ترتاح، حط نفسك بأول أولوياتك. على ضوء التعامل بالمثل لا تعيش، الندم ممكن يزيد لك معاناتك. شي مرتبط باخر والحياة اسلوب، تقدر ترسم سنينك قراراتك. اللي تعبك لا تتعبه، تجاوزه بزينك. اللي كسرك اتركه وجبر سنينك. اختصر بالموقف اصحابك، بقلبك ضم اللي يحبوك، نزل الباقي من عينك. اسأل علي فقدك رغم كثر الناس، قدر كلمة الوينك. شكو واحد تعرفه بمصلحة يأذيك، وشكو واحد تشوفه بشدتك ضمه، هذا يجوز يوقف بالظلام وياك من وحدك وكل الناس ما همه. اترك كل من يجرحك ولا تنزعج لما واحد ينصحك. الحياة ميدان والواقع حرب اثبات، ثبت موقف برمحك، واجه حزنك واضحك، واجه حزنك واضحك.